بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من اصطفاه الله. الصلاة والسلام عليك يا هادي المسلمين. الصلاة والسلام عليك يا مبشر المحسنين. الصلاة والسلام عليك يا منذر المشركين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الآخرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد ولد آدم. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المرسلين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤمنين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المشاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المرابطين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الزاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد التائبين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخائفين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القائمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الراكعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الساجدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الصابرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الناظرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الحامدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين.
الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من اصطفاه الله. الصلاة والسلام عليك يا هادي المسلمين. الصلاة والسلام عليك يا مبشر المحسنين. الصلاة والسلام عليك يا منذر المشركين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الآخرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد ولد آدم. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المرسلين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤمنين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المشاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المرابطين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الزاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد التائبين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخائفين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القائمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الراكعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الساجدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الصابرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الناظرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الحامدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين.